السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور. من خلال هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش يمكن لنا نوجدوا ونكريو واحد لو لوغو اترافير لو لوجيسيال دو إليستراتور. لو موديل اللي غادي نخدموا اليوم إن شاء الله هو هذا. هذا باغ اكزومبل نعتبروه لو لوغو دون سوسيتي spécialité ديالها هي l'impression. D'accord. هنايا هاد لا سوسيتي سميتها Atelier Top. D'accord, on va la prendre comme exemple. ومن خلال la création ديال هاد لي فورم غادي نتعلموا comment on utilise des outils sur Illustrator et l'utilisation de certaines palettes ديال Illustrator. D'accord. Premièrement, le logo ديالنا هو هذا، وهذا لو لوغو ديالنا il est composé de plusieurs formes. هاد لا فورم et le texte. فوالا، وعندنا هاد تي كيفاش هي قسمناها، غادي نشوفو ان شاء الله كل حاجة كيفاش مخدومة ان شاء الله. فوالا، كونترول زد. فوالا. Premièrement, on va fixer le logo ديالنا avec le raccourci CTRL 2. Voilà. باش يمكن لينا نطراسيو عليه. Alors, premièrement, normalement, la majorité des personnes utilisent le traçage avec la plume, c'est-à-dire تيحاول يتراسي على هذا اللوغو بحال الشكل هكذا ويتراسي عليه بحال هاد لا فاصون هادي. D'accord. Donc après يجي يتراسي من هنايا et يحاول يدير لا كورب ديالو دو لوطر كوتي باش يخدم به بهاد الطريقه هكذا. مي حنا غادي نديرو اون اوتر ميثود. نورمالمون هكذا بزاف تيخدموه بحال الشكل هكذا، ومن بعد ياخد لا بيبيت صافي ياخد لا كولور ديالو بالنسبه للموديل. دونك هنايا ها هو لو موديل ديالي واجد، باسكو هذا سي ان كونتور. علاش ما عطاناش لا كولور في لو فون، دونك عطاه لينا ديريكتومون في الكونتور. حنايا نستعملو اون اوتر ميثود اللي هي لو تراساج افيك لي فورم كاليغرافيك. كومون فير؟ غنجيو لهنا وغناخدو لا بلوم، on va tracer واحد لو تراسي في وسط هاد لا فورم هادي بحال الشكل هكذا. فوالا، ندوزو لا كولور ديالو في الكونتور، وهذا الموديل ديالنا. ومن بعد غادي نمشيو لا باليت فورم، وفي هاد لا باليت فورم كاين واحد لا بيبليوتيك. هذيك لا بيبليوتيك اللي غناخدو حنايا ارتستيك كاليغرافيك. فوالا، دونك هاد لا باليت هي باش غادي نخدمو حنايا ارتستيك كاليغرافيك. غنمشيو ناخدو باغ اكزومبل سوا لا فورم 30، لاحظتو عطاني ليبيسور او بيان 40 او بيان 50. حنايا ناخدو لا فورم 30، ولكن خصني ندير عليها دي موديف. لاحظتو هنايا خصكم تفرقوا ليا بين هادي باليت فورم، داكوغ، وهذه لا بيبليوتيك دو لا باليت فورم اللي هي هذه. هاهي منو بيبليوتيك دو فورم. دونك اولا تنزل لا فورم ديالي من هنايا، ملي تنبغي ندير عليها لي شونجمون جو في دوبل كليك سور هاد لا فورم 30. دابا حنا عندنا لا طاي 30 هي هذه، ندير عليها دوبل كليك وتدخلني في هاد لا بوات دو ديالوغ. داكوغ، لابيرسو ديالي اكتيف، وهنايا تيمكن ليا نشونجي هاد لونغل بوينتو سوا بهاد لا فليش بحال هكذا، هو ولا في هاد لو كوتي او بيان دو لوتر كوتي. داكوغ، حنا نخليوه بحال لو موديل ديالنا. يمكن ليا نشونجي من خلال لونغل عندي هنايا. فوالا، انا نطلق يدي ويعطيني لي شونجمون
دونك هنا نخليو دو لوتر كوتي فوالا بحال الشكل هكذا. لاغوندي لاحظوا معايا لاغوندي كيفاش يعطيني لاغوندي ديال لي كوان ديالو بحال الشكل هكذا. حنايا غنقصو ونخليوه بوانتي شويه من الجناب ديالو بحال هكذا في 12 ولا طاي حتى هي غادي نهبطو في لاطاي ديالو نخليوها 22 باغ اكزومبل كي نمشي نكتب هنايا 22 فوالا on va la garder في هاد الشكل هكذا. après تنفاليديو بأوكي وهنا تطلب مني est-ce que vous voulez appliquer ça sur le contour. oui, appliquer au contour et je valide. دونك بحال اللي قلنا لا بيبليوتيك ها هي غادي نسدها داكوغ و لو موديل ديالنا خديناه من لا باليت فورم. دونك دابا غندوبليكي هذا Alt pour dupliquer un objet c'est Alt ونديرلو لا روتاسيون ديالو بحال هكا هكذا حتى نوصل دو لوتر كوتي ونبرك على شيفت فوالا. دونك حنا وجدنا هاد الشكل ديالنا. انا خدام دابا حاليا في واحد لاطاي ديال الفورما A4 هكذا باش نشوفو لو موديل. لو كليون باغ اكزومبل جاب لينا هاد لو موديل حنا تيمكن لينا نسكانيوه ونجيو نطراسيو عليه ونخدمو. ليسونسيال انني نكون عارف لي كولور باش غادي نخدم لي فالور ديالهم وعارف لا بوليس اللي غادي نخدم بها. هذا بور لا كرياسيون ديال لوغو ديال نوتر سوسيتي اللي تيجيب لك واحد لو لوغو اون فورما جي بيغ وخصني ضروري نطراسي عليه باش يولي فورما فيكتوريال. داكوغ دونك هنايا لا بوليس اللي غادي نخدم بها سي كاليستو ام تي. داكوغ غادي نمشي نكتب هنايا لو نون ديال لا سوسيتي. دونك هنايا ا وندير حتى تي ماجيسكول atelier. D'accord. ها هي لا بوليس عندنا سي كاليستو ام تي وهنا توب atelier توب. اوكي دونك هادي غادي تاخد لا كولور اون بلو سيل وهادي غتاخد لا كولور اون بلو بحال هكا. دونك هنايا غنحاولوا نفصلوا هاد لو تكست. الوغ هنايا تلاحظوا بان كاين واحد لو بوين كومان بين اتيلي و توب اللي هو تي. دونك لا لتر تي هي لو بوين كومان. دونك انا ليدي هو اننا توجور تنحاولوا نديروا ان مونتاج غير بلا بوليس. داكوغ غير لا بوليس تساعدني باش ندير ان ديزاين بالنسبه لا كرياسيون ديال لو لوغو ديالي. غادي نمشي ناخذ هاد كونتا كونترول اكس فوالا اي كونترول في فوالا وناخذ هاد تي كونترول اكس ونكوليها كونترول في. اوكي دونك هنايا نصغر من لاطاي ديال ا هكذا والتي غنكبرها شويه بحال هكا هكا فوالا. وهاد التي ديال الطوب غادي نحاول نسوبريميها لان لاحظتوا معايا الفكره اللي درت انني هنايا هاد لا كولور بلو فونسي مشات مع لو مود ديال اتوليي وهاد تي لا موتي ديال تي مشات مع لا كولور ديال الطوب وهاد تي اللي فيزيوني اونتر لي دو مو. دونك هنايا غنحاول ناخذ تقريبا لافال ديال التي ديالنا نشوفها مع الموديل ديالي. دونك نكبرها بشيفت كوم سا فوالا فوالا ماشي ضروري نجيبها تاع 100%. فوالا بحال الشكل هكا. دونك هي اللي غنحط عندي هنا ان شاء الله. اوكي نجيب هاد التي هكذا وهنايا الأ غادي تتبع مع لا فورم ديال التي نكبرها شويه باش تجي معاها ونخلي فين ندير هاد لي كولور ديال هنا
c'est forme de repère, les repères de l'imprimante. وهنايا c'est le sillon, le magenta et le jaune. Donc atelier هنايا وهذا الاو غتجي عندي هنايا. لاحظتوا معايا بان بالنسبه للاتولي هاد لو مو هذا atelier هذا خصني ندير ليسباسمون اونتر لي كاركتير ديالو. جو في افيشي لا باليت كاركتير كونترول تي. لاحظتوا معايا لا باليت كاركتير راه نورمالمون من نشوفوها هكذا نعرفوا بان il manque d'autres éléments. دونك نمشي للمنيو ديالها وتندير افيشي لي زوبسيون. دونك ليسباسمون اونتر لي كاركتير غادي نمشي نكليكي هنايا وندير باغ اكزومبل 10. لاحظتوا معايا 50 75 ما غاديش نديباسي 25 هكذا ونخليها بحال شكلها. فوالا اوكي. دونك وهذا نحاول نجيبو عندي هنايا حتى هو ندير ليسباسمون ديالو ديال تقريبا 25. لا هوتور ديالو هنا يمكن لي نزيد لا هوتور اللي هي هاد لا فورم هادي ندير باغ اكزومبل 110. فوالا ون نهبط هاد الطوب. فوالا الوغ هنايا غادي نحتاج انني نقسم لا لتر تي سور دو موسو باش كل وحده تاخد لا كولور ديال لو مو ديالها. نسدو هاد لا باليت. الوغ باش يمكن نقسمهم ناخد هذا لو تري ونطراسي ان تري كوم سا. ندير لي كولور باغ ديفو نحيد لو فون نخلي لو نوار باش يبان لينا هاد لو تري. فوالا دونك انا خصني هاد لو تري يجيني او سونتر ما غاديش نحاول نحطو بيدي سو بو ما نجيبوش اكزاكت. دونك نحاول ندير لا باليت الينيومون. دونك غنسيليكسيوني هادو بجوج لو تري ولا لتر تي. داكور دونك انا سيليكسيونيتهم ونمشي لباليت الينيومون. الوغ ou bien je vais les aligner من هنايا. لاحظوا معايا ملي نبغي نالينيهم من هنايا غادي ديبلاصا ليا لا لتر تي و لو تري. اوكي انا ما بغيتوش يديبلاصي ليا هذاك التي. دونك في هذه الحاله غنسيليكسيونهم بجوج ونعاود نكليكي في التي باش كومسا تتفيكسا في لوندغوا ديالها وعاد ندير لا باليت الينيومون هكذا او سونتر وتعطيني لو تري او سونتر. دونك شنو غندير دابا هنايا باش يمكن لي نقسمهم بجوج ما غاديش يبغي يعطيني جو دوا اوبليغاتوارمون فيكتوريزي لو تكست. الوغ هذيك لا لتر تي غنمشي نفيكتوريزيها غنمشي لو منيو تكست. هنا غنسيليكسيوني تي هنايا تكست فيكتوريزي لو تكست هنايا ها هي كنترول شيفت او هو لو راكورسي ديالها. ومن بعد غادي نمشيو نفتحو لا باليت باثفايندر باش يمكن ليا نديفيزي هاد لو تي بهاد لو تري هذا. دونك غنمشي نكليك على هنايا ديفيزيون راه يعطيها لي. دونك خصني نسيليكسيوني لي دو. دونك لو تري بلس تي اي ديفيزيون ها هو ديفيزيها ليا. نمشي نديسوسيها غندير اوبجي ديسوسي. فوالا دونك اون فوا ديسوسيت هنايا غنمشي ناخد نكليك على هادي وناخد لا بيبيت وناخد لا كولور ديال لو مو ديالنا. فوالا لا لتر ا فوالا نجيبها لهنايا. دونك سي اتوليي توب. اوكي دونك هاد لا باليت باثفايندر غادي نسدوها مابقيناش محتاجينها. وهنايا هاد لو تكست ديالي دونك اتوليي توب فوالا لاحظتوها هي تاهي مقسومه سي او 2 كونترول زد. دونك هنايا غير من خلال لا بوليس استطعنا نديرو واحد ديزاين بوغ لا كرياسيون ديال لو لوغو ديالنا. ونحط لو مو ديالي هنايا نحاول نطلع هادي شي شويه هكذا
ودابا غنمشي نطراسي هاد لو سيركل ديالي بلس لي دو تري. دونك برومييرمون نحاول نزومي على هاد لوندروا ونحاول ناخد هنايا لا فورم إليبس لي كولور با ديفو نحيد لو فون ونطراسي الكونتور ديالي افيك شيفت باش يعطيني ان سيركل بارفي. فوالا دونك غنديبلاسيه لهنايا ونزيدلو في لا طاي ديال لو كونتور ديالو غندير 2. فوالا بهاكا. دونك ناخد لو تري ديالي بحال هكذا وندوبليكيه بألت نديرلو لا روتاسيون كونترول موان باردون انا جي كليكي هنايا دونك هنايا الت فوالا وندير ليه لا روتاسيون كوم سا افيك شيفت. فوالا ودابا غنسيليكسيونيهم بثلاثة ونمشي لباليت الينيومون وناليني كوم سا اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون باش يجيني او سونتر. بقى ليا هاد لي فورم ديالي هاد اون فا با لي تراسي راه موجودين في قلب لا بيبليوتيك سامبول. فينيتر بيبليوتيك سامبول cheveux et pelage. داكوغ باش نجيب هاد لي فورم هادو ديالي هادو اللي هنايا غادي نمشي لفينيتر بيبليوتيك سامبول ونمشي لهنايا cheveux et pelage. داكوغ هادو راه تا هما تنحتاجوهم الا كنت محتاج بحال الشكل ديال لي شوفو هما موجودين عندي هنايا. تلاحظوا معايا هانتوما شوفوا وهادو يمكن لينا نستعملهم بور لا كرياسيون ديال لي شوفو. اوكي انا الموديل اللي خديت ديالي هو هذا ونكبرها هنايا شويه بلافون على شكل هكذا. فوالا الوغ هنايا غنسد هاد لاباليت بغيت نكولوريهم. بوغ لي كولوريي خاصني جو دوا اوبليغاتوارمون باش انتوما لاحظوا معايا بين كولوريا بلو جون ها هو ما غاديش يبغي يكولوري باسكو سي ان اليمون كي ابارتيان لا بيبليوتيك ديال إليستراتور. دونك في هاد الحاله جو دوا رومبر لو ليان اللي كاين بين هاد لا فورم و لا بيبليوتيك سامبول. دونك كون جو كليك على رومبر لو ليان دابا هنايا عندي لا بوسيبيليتي باش نكولوريها. داكوغ دونك بغيت ندير لها لا روتاسيون هنايا تنمشي ناخد لوتي روتاسيون تيعطيني لو بيفو هنايا. انا ما بغيتش الدور على هاد لوندروا يعني تلاحظوا معايا الدور على هذاك. اوكي دونك انا ما بغيتش الدور تما بغيت ندير لا روتاسيون على دو بوين نكليكي عليها وبغيت ندوبليكيها. باش ندوبليكيها تنبرك على الت وتنجليسي هاد لا فورم ديالي بحال هكذا. اي بور ريبيتي هاد لا ترانسفورماسيون تندير كونترول دي. اوكي دونك نخليها بحال الشكل هكذا ونجي لهنايا جو في لي كولوريي. هذا قلنا افيك لا كولور ديال هنايا الماجونتا وهذا لا كولور ديال البلو سيون. اوكي دونك نحاول اجوستي هذه لا روتاسيون نقص منها شويه. فوالا وهاد لا فورم هذه فوالا ونسيليكسيوني هادو كونترول اكس نديها للموديل ديالنا اي كونترول في. فوالا نجيبو عندنا هنا هذا جو لي توشي افيك بيبليوتيك فورم نمشي نعاود اجوستيها ها هي افيك لا فورم 30 ou bien non je supprime on dupliquer مع هاد لا فورم هادي alt voilà voilà parce que كان peut-être كان sélectionné وكليكيت على لا فورم voilà. دونك اون فوا وجدنا لا فورم ديالنا بحال الشكل هكذا نحاول اجوستي هذا
نديبلاسي نبدا شويه ونطلع مع لا فورم هادي. فوالا ها هو لو لوغو ديالنا كاينه. مي بغيت نتي لكم الانتباه ديالكم اننا دي فوا تنحتاجو دابا هاد اللوغو درناه في واحد لاطاي شويه كبيره، ولكن من بعد تطلب منا باش نديروه في واحد لا فورم ديال كارت دو فيزيت. دونك غنمشيو نديرو واحد لا فورم ديال كارت دو فيزيت. باغ اكزومبل غنمشيو ناخدو كرياسيون ديال بلان دو طرافاي نوفو، فوالا، ونمشي ندير ليها لاطاي ديال 8,5 على 5,5 ديال كارت دو فيزيت. فوالا. الوغ حنا غنحتاجو ندخلو لو لوغو ديالنا في هاد الكارت لا فورم ديال كارت دو فيزيت. غنسيليكسيوني وناسوسييه كونترول جي كوم فوالا، ونجيبو لهنايا ونصغر كونترول زد. غنحاول ندوبليكيه باش نغاردي لوريجينال. فوالا. اي ملي غنصغرو هنايا شنو تتلاحظوا معايا؟ بان لا فورم ديال لو لوغو ديالنا خسرات. دونك في هاد الحاله شنو خصني ندير؟ جو دوا فير اوبجي ديكومبوزي لاسبي. دونك من ديكومبوزيت لاسبي ما بقاوش هادو دي كونتور ولاو دي فورم. داكور. دابا ملي نصغرو ها لو لوغو ديالي صغرتو، ولكن وقع ان اوتر بروبليم، سي كو ان لو كونتور ما احتفظتش بلاطاي اوريجينال ديالو. كونترول زد كونترول زد. دونك خصني نعاود ندير اوبجي ديكومبوزي. هذه الثانيه، هذيك ديكومبوزي لاسبي، وهذه ديكومبوزي الثانيه هي اللي غادي ديكومبوزي لي لو فون اي لو كونتور. ها هما ديال لوجي لو فون اي لو كونتور ديال هاد لو تري هذا، حيت انا اللي ملي نبغي نصغرو غادي يغاردي لوريجينال ديالو ولا طاي ديال اوريجينال ديالو. جو فاليد افيك اوكي. ودابا ملي نصغر لو لوغو ديالي في قلب لا فورم ديال كارت دو فيزيت ما غاديش يخسر ليا اللوغو ديالي ويبقى في لاطاي غير ديالو. فوالا. دونك تنتمنى الدرس ديالي يكون واضح ومفهوم بوغ لا كرياسيون ديال لي لوغو، لان لي لوغو بوغ لا كرياسيون ديالهم il faut savoir maîtriser la plume et comment utiliser les palettes formes et les palettes symboles. تساعدونا بزاف في لا كرياسيون ديال plusieurs éléments sur des logos. داكوغ. دونك ما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم، وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وديروا لينا ديك لايك وصيفطوا لي لي كومونتير ديالكم ولا دي كيسيون صيفطوهم لي في صندوق الوصف، وانا ان شاء الله نحاول نجاوب عليهم في دروس قادمه ان شاء الله. دونك تبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.